من ضمن الحاجات اللي عمالين نشوفها هنا في الصين عندهم حاجات كتير جدا مسكرات وحاجات حلوه وبطيخ، ودي بقى بتاعه جوز الهند بيحشوها حاجات كتير قوي هنا زي ما احنا شايفين كده، بيحشوها ايس كريم وبيحشوها مكسرات وحاجات كتير، فشكلها حلو بصراحه. ادي الحاجه قدامكم اهيت والاسعار مكتوبه عليها والحاجه نفسها اللي بتتحط فيها ايه ده، مانجا دي ولا ايه؟ جواها حاجه زي المانجا كده، ايه مانجا ومكسرات وايس كريم وحاجات كتير. صراحه في حاجات كتير هنا حلوه تستاهل تتاكل، مش عارف واحد هنا هيجرب ايه ولا ايه. يلا بالهنا والشفا، شفتها شكلها حلو فحبيت اوريها لكم، فالثلاث بنات بياكلوا فيها اهيت، انا حبيت اوريها لكم هناك ايه شكلها، طعمها حلو. يلا بالهنا والشفا.